يسقعت يده تراها بزرة صغيرة خاصة كبيرة كبيرة. شي خطر لا تجيني. أبوي وين راح؟ أما أبوي وينه؟ كل الناس دايما بتقعد تسأل ازاي انتي يعني بتاخدي بالك من صحتك وبتاخدي بالك من شكلك. انا عايزه اعرف سر من الاسرار دي. سر واحد. انا ما عنديش سر اكتر من ان انا عندي حلو قوي. طبعا بروح ما فيش إلا حيطة الوجه ولا قلبه. هاي كثر جبته.
حطي تو.